بسم الله الرحمن الرحيم. في الفيديو ده هنتكلم عن الكحة الجافة. والحقيقة الكحة الجافة بتنتشر في فصل الشتاء، وفي نفس الوقت بتبقى بعد الإصابة بدور البرد والإنفلونزا. عادة الكحة بتبدأ فيها بلغم برودكتيف كاف، بعد كده بتنتهي بالكحة الجافة. لذلك وقد تستمر بالمناسبة بعد دور البرد لمدة 8 أسابيع. الفيديو ده 3 أجزاء. أول جزء هنعرف فيه أسباب الكحة الجافة، ونبص كده في الأسباب. قد يكون 1 أو 2 من الأسباب عندك أو عندك. رقم 2 العلاجات المناسبة وفقا للعمر. رقم 3 بعض الآثار الجانبية المهمة وبعض الاحتياطات في الاستخدام. يلا بينا. الكحة الجافة بيعاني منها ناس كتير. بعض المسببات للكحة الجافة: التهابات شعب هوائية، التهابات الحنجرة والحلق، استنشاق بعض الكيماويات والأبخرة، التدخين، ارتجاع المعدة والمريء، أدوية الضغط وأهمها التايتيس، وممكن تكون لأسباب نفسية. من أهم علاجات الكحة الجافة السيلجون، والسيلجون طبعا ده الإقراص، لكن منه نقط بالفم، ودي ممكن نستخدمها للرضع. 4 نقط بالفم 2 إلى 3 مرات يوميا لحد سن 2 وبعد كده نبدأ ناخد اللبوس السيلجون. لكن السيلجون إقراص بيؤخذ للبالغين فوق ال 12 سنة، قرص 3 مرات يوميا، أو التوسي ستوب راس برضو بيتاخد قرص 3 مرات يوميا. من عمر 6 شهور ممكن ناخد البنتاميكس شرب، وده دواء عشبي، أو الأيفابرونت، وده من عمر 2 أوراق اللبلاب. من عمر 2 برضو ممكن نستخدم التوسي ستوب. التوسي ستوب بشراب برضو جيد جدا لعلاج الكحة الجافة. في برضو بعض علاجات الكحة الجافة من سن 6 سنين فما فوق، زي السيرينول والتوسكان، ودي علاجات قوية برضو بتهدي الكحة الجافة. من أهم الآثار الجانبية للأدوية دي الدوخة والنعاس، إحساس الغثيان والقيء، ممكن تعمل ضيق في التنفس، تسارع ضربات القلب، وتستخدم بحذر في مرضى الجلوكوما والبروستات ومرضى الضغط المرتفع.